بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو كنت مهتم بمعلومات عن الأدوية والأمراض والعلاجات السليمة للأعراض المرضية المختلفة، فاشترك معنا في هذه القناة اللي بنقدم فيها إن شاء الله كل حاجة تخص الأدوية والأمراض والوصفات النافعة للأمراض المختلفة والأمور التجميلية أيضا إن شاء الله. وكون معانا في السلاسل اللي بنقدمها من خلال القناة. والنهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض في سلسلة وصفات وعلاجات في الصميم اللي بنتكلم فيها عن العلاجات الدوائية أو الوصفات الطبيعية الفعالة من غير ما نخوض في كثير من تفاصيل الدواء والمرض. والنهاردة إن شاء الله هنتكلم عن حالة مرضية منتشرة خاصة في فصل الشتاء، فيلا بينا نشوف ايه هي الحالة دي وازاي نعالجها بكل سهولة ان شاء الله. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بكم معنا في هذه الحلقة اللي بنتكلم فيها عن حالة شائعة خاصة في فصل الشتاء. يدخل علينا المريض يقول يا دكتور انا عندي كحة وفي بلغم، حاسس ان هو ما بيطلعش بسهولة، ومع البلغم ممكن بعض الضيق في التنفس، ضيق خفيف، والبلغم لما بيطلع بيبقى يعني لازق شوية ولونه أصفر أو أخضر خفيف. نقول له الحالة دي عندك بقالها قد إيه؟ فيقول حوالي 5-6 أيام بعد ما حصل في دور برد أو إنفلونزا، فبدأ يجي لي الموضوع ده. الحالة دي عبارة عن كحة ببلغم، كحة ببلغم، والبلغم هو في الأصل مخاط. المخاط ده عبارة عن سائل بيفرزه الجسم عشان يرطب المداخل التنفسية، الأنف والفم والقصبة الهوائية والرئتين وكذلك الجهاز الهضمي، والجسم بينتج منه تقريبا من لتر إلى لتر ونص في اليوم. وطبعا احنا ما بنشعرش بيه لأن معظمه احنا بنبتلعه وبيبقى موجود في الجهاز الهضمي. والمخاط أهم وظائفه إن هو بيرطب المداخل التنفسية والهضمية، ثانيا إن هو بيحافظ على هذه المداخل من العدوى والغبار والكلام اللي هو الغريب عن الجهاز التنفسي، فبيقوم بطرده خارج الجسم، وطبعا ممكن بنبتلعه أو بنخرجه خارج الجسم خالص. وطبعا بيحتوي المخاط على أجسام مضادة وخلايا دم بيضاء بتحارب العدوى والميكروبات اللي بتدخل في المداخل التنفسية. لما بيتحول لونه من الشفاف الطبيعي إلى الأصفر أو الأخضر، وفي ممكن البني والوردي الفاتح وممكن الأسود وممكن اللون الأبيض، ده يدل على وجود مشكلة في المجاري التنفسية أو مرض معين. يعني طبعا أمراض الجهاز التنفسي كتير جدا، والبلغم بيتلون على حسب نوع المرض اللي موجود في الجهاز التنفسي، وطبعا لها تفاصيل كتير جدا، وفي حوالي أكتر من 15 سبب لظهور البلغم. ولكن الحالة اللي معانا النهاردة الشائعة هي عبارة عن كحة ببلغم ناتجة عن عدوى فيروسية بعد دور البرد. أما الكحة فده رد فعل طبيعي من الجسم من خلال إرسال المخ، مركز الكحة في المخ أو النخاع المستطيل، للأهداب الموجودة في القناة التنفسية بطرد البلغم الزائد الموجود أو الغبار أو الملوثات أو الميكروبات وتنظيف الممرات التنفسية منها. فده يعتبر عرض لمرض معين موجود وليس مرض. وعلاج الحالة دي إن شاء الله بسيط وسهل. وطبعا يعني قبل ما نذكر العلاج، أنا بختار العلاج معاكم بناء على حاجتين: الفاعلية وقلة السعر، عشان يكون في متناول الجميع إن شاء الله. فهنختار للحالة دي دواء بيسمى ألترا سولف، في منه شراب وكبسول، ودي ميزة كويسة جدا
مش موجودة في كتير من الأدوية، على أساس اللي مش قادر يشرب الشراب في أي مكان بياخد معاه الكبسولات في أي مكان هو بيروح فيه. فهناخد من الشراب معلقة كبيرة، طبعا احنا بنتكلم مع البالغين دلوقتي او اللي هو الكبار فوق 12 سنة. هياخد معلقة كبيرة 3 مرات في اليوم لغاية ما تختفي أعراض البلغم. والكبسولات 3 مرات في اليوم أيضا. تاني حاجة هناخد لو في ضيق في التنفس خفيف هناخد سالبوفنت قرص مرتين في اليوم لمدة 3 أيام. ولو حسينا ان البلغم بيزداد في اللون الاخضرار، ده معناه ان ممكن يكون في عدوى بكتيرية في بدايتها، فهناخد نيوزولايد 600 قرص مرة في اليوم كل 24 ساعة لمدة 3 أيام، قبل الأكل بساعة أو بعد الأكل بساعتين. وممكن لو احنا مش عايزين ناخد مادة كيميائية خالص، كأننا بناخد حاجة طبيعية في البيت، هناخد بنتاماكس شراب معلقة 3 مرات في اليوم. ده بيحتوي على مجموعة من الأعشاب زي التليو والجوافة والزعتر، مجموعة كويسة جدا من الأعشاب اللي بتساعد على طرد البلغم وتهدئة الكحة وإذابة البلغم العالق في المجاري التنفسية. ولو المريض بيعاني من مرض السكر فهنختار له ان هو ياخد بيبتون شوجر فري او خالي من السكر بدل البنتا ماكس، ايضا يحتوي على مجموعه من الاعشاب ولكنه خالي من السكر حتى يناسب مريض. وخلاصه الروشتة الترا سولد شراب او كبسول 3 مرات في اليوم، سالبوفنت راس 2 مللي جرام قرص مرتين لمده 3 ايام، نيوزولايد 600 قرص كل 24 ساعة يعني مرة في اليوم، قبل الأكل بساعة أو بعد الأكل بساعتين. وممكن ناخد بدل الألترا سولف زي ما قلنا البنتا ماكس ونفس الجرعة، أو لو مريض سكر هناخد بيبتون شراب. بعد كده عايزين نقدم شوية نصايح للحالة دي. أول نصيحة إن إحنا نبتعد عن مهيجات الكحة زي الدخان بأنواعه والملوثات والمواد الكيميائية زي الكلور والكلام ده، وكذلك المواد العطرية. تاني حاجة الإكثار من تناول السوائل، فينصح بشرب 10 أكواب من الماء يوميا، لأن الماء بيساعد على ترطيب الحلق فيساعد على إذابة البلغم وطرده خارج الجسم، لأن مع جفاف الحلق بيصعب إخراج البلغم. ثالث حاجة الإكثار من تناول أي مشروبات فيها فيتامين سي زي الليمون والبرتقال، لأن ده طبعا بيرفع المناعة فبيخلي التعافي سريعا. رابع حاجة تناول العسل ناخد معلقة أو معلقتين صغيرين قبل النوم بساعة ولا حاجة، لأنه بيساعد على تهدئة الكحة أثناء النوم. خامس حاجة تناول العصير أو شاي الزنجبيل، لأن شاي الزنجبيل طبعا بيحتوي على مضادات أكسدة فتساعد على التعافي من الكحة. سادس حاجة الغرغرة بالماء والملح، نجيب كوباية مية ونحط عليها معلقة ملح صغيرة، يكون الماء دافئ ونتغرغر به، لأن ده بيساعد على ترطيب المجاري التنفسية وتذويب إذابة البلغم وطرده. سابع حاجة من الوصايا دي إن احنا ناخد دش مشبع ببخار الماء، ما يزيدش عن 5 دقايق عشان ما يبقاش فيه ضرر. فبخار الماء لما بيدخل المجاري التنفسية بيساعد على تذويب البلغم لما بيكون بالذات لما يكون سميك أو كده. 8 حاجة لو المكان اللي احنا فيه جاف او فيه نسبة من الجفاف في الهواء، بنستعمل جهاز ترطيب الهواء، عشان طبعا كل ما الهواء بيكون رطب ما بيساعد على إذابة البلغم والتخلص من الكحة. 9 حاجة تجنب شرب المنتجات الكافيين، لأنها بتنشف الحلق ولا تساعد على تذويب البلغم وطرده. رقم 11 تناول شاي القرنفل والزعتر،
لأن ده بيقاوم العدوى اللي هي بتصيب الجهاز التنفسي، وله فوائد في إذابة البلغم وغير ذلك. وطبعا ده من خلال إن احنا بنحط القرنفل والزعتر في ماء مغلي لمدة 10 دقايق، وبنعمل منه زي مشروب الشاي وبنتناوله. إن شاء الله مع العلاج اللي احنا قلناه والإجراءات الطبيعية دي بنتخلص من البلغم والكحة دي إن شاء الله. ولكن إن لم تفلح العلاجات اللي احنا قلناها والإجراءات الوقائية والطبيعية اللي احنا قلناها، فده احتمال كبير يكون في مرض تنفسي معين. طبعا أمراض الجهاز التنفسي كتيرة جدا، زي التهاب القصبات الهوائية والربو الشعبي والتهاب الرئوي وغيرها، اللي ممكن نتكلم عن بعضها إن شاء الله في سلسلة الإرشادات النافعة للأمراض الشائعة اللي بنقدمها في القناة. فلا بد من مراجعة الدكتور المتخصص في الأمراض الصدرية، لأنه بيقوم بعمل تحاليل وأشعات تبين ما هو المرض الذي سبب الكحة المستمرة وظهور البلغم. طبعا لو استمر الكحة بعد العلاج ده أكتر من 3-4 أسابيع. ونكتفي بهذا القدر، وما نوصيكوش نعمل اشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا إن شاء الله. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.